برافو جمهور الرجاء العالمي، برافو لانك قدرتي تحرك الصحف العالمية. بلافتة فيها رسالة: صغير مانديلا، المستعمرة الوحيدة في افريقيا هي اورانيا. واللي ما كيعرفش اورانيا، هي واحد المستوطنه كاينه في جنوب افريقيا، كيسكنوا فيها الاوروبيين وعندهم الراية ديالهم بوحدهم وعندهم العملة ديالهم بوحدهم، والشعب جنوب افريقيا كيعتبرها عار عليهم، لان هذه المستوطنه تم البيع ديالها للمهندس بريطاني. الجانب المظلم ديال جنوب افريقيا اللي ما كتبغيش توريه للعالم، الجمهور الرجاوي جبدوا لهم بطريقة حضارية وبطريقة دبلوماسية، وكتبها لهم في لافته في مباراة ردا على حفيد نيلسون مانديلا. ورسالة من الجمهور الرجاوي: الى خلطتوا ما بين السياسة والرياضة فحنا مواليها بطريقة دبلوماسية وسياسية وحضاريه. الجمهور الرجاوي ما قالش لحفيد نيلسون مانديلا هاك البنان او عطيوه البنان.